كيف حالك يا شيخ؟ يا مرحبا. يا شيخ انا اليوم رحت المدرسة. ايه زين، يعني جبت معي علوج على اساس انه ما يفطر يعني، وانا ما اعرف انه هو يفطر ولا ما يفطر. علكه وش نوع هذا؟ اكسترا. ها؟ اكسترا اكسترا. اكسترا، وانت تفكر ما يفطر؟ ايوه انا افكر ما يفطر لان انت ما بتبلع يا شيخ. ذكرتني بواحد، اسمع وش يقول. وصلني اليوم فتوى، وصلتني اليوم فتوى هذه، واحد شو يقول لابوه؟ اسمع. بابا كرواسون سادة يفطر؟ سمعت؟ اسمع اسمع. بابا كرواسون سادة يفطر؟ وانت الحين اقضي يومك، اقضي يومك. زين؟ زين زين، الله يطول الله يطول عمرك. الله يسلمك.